قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وجنتم إن شاء الله ባለፈው ትምህርታችን ላይ መንሱባቶችን እየዘረዘርን ነበረ። 15 ናቸው ብሏል። 15 እንዴት አድርገን ነው 15 ያደረግናቸው አቆጣጠሩን አይተናል። ኢንሻአላህ አፍዛችኋል ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። እነዛን በዝርዝር በተወሰነ መልኩ እያየን ነበርና ኸበሩ ካነ ሚለው ላይ ቆመን የነበረው የካነ ኸበር መንሱብ ነው። ካነ አላሁ ዓሊመን አላሁ ስሙ ይባላል። ዓሊመን ኸበሯም ስለሆነ የተነሰረ ካነ አላሁ ዓሊሙን ገለጥ እኮ ለዚህ ተብሎ አይቀርም። ተግባባን። ስለዚህ የካነ ኸበሯ መንሱብ ስሟስ መርፉዕ አልፏል ማለት ነው። ጀሚል ወስሙ ኢነ ወአኸዋቲሃ ይላል ደግሞ ቃለ ረሒመሁላህ ከመንሱባት ይመደባል። ወስሙ ኢነ የኢነ ስም ወአኸዋቲሃ የኢነ ባልደረቦቿ። አኸዋት ማለት እህት እናት አባት አላቸው ብላችሁ እንዳታስቡት፣ በአንድ የተወለዱ ብላችሁ እንዳታስቡት። የተፈለገው አኸዋት ማለት አይነ ዛኢሩሃ ፊል ዐመሊ ወገይሪሃ በስራም በሌላም ነገሮች ተመሳሳዮች ማለት ነው። የኢነ ተመሳሳዮች ምንድናቸው ደግሞ እነሱ? አኸዋቶቿ አልፏል። ይሄን ነገራችን ላይ 5 ናቸው። ከሷ ጋር 6 ይሆናል። ኢነ፣ አነ፣ ለይተ፣ ለዓለ፣ ከአነ፣ ለኪነ እነዚህ አልፏል አይደል? ለዓለ አላህ يحدث بعد ذلك أمرا لعل الله يتنصر الله لعل الله أكبر لعل الله اسمها منصوب على متنصب فتح الله تعالى إنما بتأمزه إن الله غفور بيرمو دبر مازيكا كان الله غفورا كان الله غفورا الله بمدرنا طبعا غفورا اسمه بفتحة كن زيادة كان الله غفورا كان الله عليما حكيما وهكذا زيبو تعالى إن ستمتع كان كرتا الله ميلو إن الله غفور ይሄኛው ካነ ጋር ሲመጣ መንሱብ ነበር፣ ገፉራን ነበር። ከኢነ ጋር ሲመጣ ግን ገፉሩን ነው። ኢነ አላህ የሚለው ደግሞ ካነ ጋር ካነ አላሁ ነበር። ኢነ ከሆነች ግን ኢነ አላህ ገፉር ነው የሚባለው። ስለዚህ ሹፉ ምን አለ? ወስሙ ኢነ ወአኸዋቲሃ የኢነ ስሟ ነው የሚነሳው ኸበሩ አይደለም። ገፉርማ መርፉዕ ضمه ነው። የካነ ከሆነ በዚህ ተቃራኒ ነው። ስለዚህ ካነና ኢነ ተግባራቸው ወይም ስራቸው ተቃራኒ ነው። ተግባብተናል። ስለዚህ የኢነ ስም መንሱብ ነው ማለት ነው። طيب እስከዚህ ድረስ 11 ነው አቆጣጠር ነው አይተናል። قال رحمه الله والتابع للمنصوب منصوبን የሚከተል ነው ደግሞ አለ። ተዋቢዎች በተደጋጋሚ አልፈዋል። ስንት ናቸው? 4 ብለናል። በርዕስ አልፈዋል። አንደኛ ነዓት ነው፣ ሁለተኛ አጥፍ ነው፣ ሶስተኛ ተውኪድ ነው፣ አራተኛ በደል ነው። በደል እንደውም በቅርብ ጊዜ ይቀራል። በመንሱባት በፊት ቀደም ብለን አይደል? ጀሚል ሹፉላ ማዳቃ وهو 4 أشياء መንሱባቶች 4 ነገሮች ናቸው። አንደኛ ነዓት ነው። ነዓት ማለት ገላጭ አድጀክቲቭ ማለት ነው። ለምሳሌ رأيت زيدا العالمة رأيت زيدا
زيدا العالمة ምንድን ነው نعت እኮ نعت ስለሆነ ምን ተነصب رأيت زيدا العاقلة رأيت زيدا العاقلة ተነصب ገባችሁ العاقلة ምክንያቱም زيدا የሚገለጸው ቃል ስለሆነ የሚከተለው ማለት ነው جميل نعت ለስንት ይከፈላል ታስታውሳላችሁ ስንት ነበር طيب والعطف ሁለተኛው ደግሞ عطف عطفስ ስንት ይከፈላል عطف نسكنا عطف البيان أصالفنا لمثال رأيت زيدا وعمرا وعمرا زين وعتكتهم يتنصبوا معه طيب هو السوستيا والتوكيد توكيد بلفوا مثلا رأيت القوم كلهم راس رأيت القوم كل يعني منصوب وعلامة نصبه فتحة الظاهرة من سلوه مؤكد ما ننسى أكد القوم يعني سلا أكد معنى توكيد من لسنتك فلا بنا توكيد لفظي وتوكيد معنى نعم والبدل لو بدل نوع متعرشة بدل نوع أكلت الرغيف ثلثه بكرة وزي كلام أكلت الرغيف ثلثه بدل سنت نوع عرفت بدل الكل من الكل بدل شيء يعني بدل البعض من الكل بدل الاجتماع بدل الغلط عرفتوا النصم عرفتوا النزي توابعوج كان تجمروا اسكبدل درس يعني توابعوج متبوعاتشو منصوب كهونه منصوب ነው በነገራችን ላይ መንሱብ ጋር ብቻ የሚገጀው አይደለም ለነበሩ መትቡዑ መርፉዕ ሲሆን እነሱ መርፉዕ ነው መትቡዑ መጅሩር ሲሆን መጅሩር ነው መትቡዑ መንሱብ ሲሆን መንሱብ ነው ምን ለማለት ፈልጋለሁ ተዋቢዎች መርፉዓት ላይ ይነሳሉ ተዋቢዎች መንሱባት ላይ ይነሳሉ ተዋቢዎች መኽፉዳት ላይ ይነሳሉ ባጭሩ ቀዳሚውን ስም ነው የሚፈልጉት ከፊሎቹ መጅሩር ጋር ሊነሱ ይችላል مثلا بدل مضل منه بدل فعل لا يمثل المجابات فعل المجزوم كامل ناصب እንችላለን ማለት ነው اظن الامر واضح በጣም ግልጽ ነው ይመስለኛል ወደዛኛው ከመግባታችን በፊት ወደ ኢራብ ወመታዓ የተሻለ ይመስለኛል يقول المصنف رحمه الله تعالى باب منصوبات الاسماء باب خبر المبتدا محذوف جواز تقديره هذا باب الجمله المصنفه باب مضاف منصوبات مضاف مضاف لمجرور مضاف علامه جره كسره ظاهره في اخره منصوبات مضاف الاسماء مضاف لمضاف لمجرور مضاف علامه جره كسره ظاهره في اخره المنصوبات مبتدا مرفوع علامه رفعه ضمه ظاهره في اخره 15 عدد مركب مبني الجزئين على الفتح في محل الرفع الخبر مبني الجزئين على الفتح يبقى عدد مركب معناته عدد معناته قطر معناته 15 اصلا مستجلنا القطر مهمه አይታይም ግልጽ ነው ከቁጥሮች ውስጥ ደግሞ ሙረከብና غير ሙረከብ ይባላል ይሄ ሙረከብ የሆነ ቁጥር 15 እንዳንድ ነገር ተደርጓል በአንድ ተጨፍልቀው እንዳንድ ነው የሚታዩትና عدد مركب مبني في محل الرفع مبني الجزئين على الفتح ሁለታቸው በፈተን 15 ترى يجب 15 في محل الخبر مبني على الفتح يبقى الجملة من المبتدا والخبر جملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب وهي الوصف نفية مبنية على الفتح هي في محل رفع مبتدا مبني على الفتح المفعول خبر مرفوع على مترفع ضمن ظاهرة في آخره والجملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب به الباء حرف جر مبنية على الكسر والحاء ضمير للمفرد المذكر الغائب في محل جر بالباء مبنية على الجار والمجرور متعلق بالمفعول وين الجار والمجرور في محل رفع نائب فاعل مبدوء به لا تستوصلوا بسم الله الرحمن الرحيم በሚቀራበት ጊዜ مبدوء به ያለው به ያለው ከፈለገ نائب الفاعل ይሆናል ወይም መብዱ ላይ ይተለጠላል አልብለስ ተሰውዛላችሁ ይሄም ለዛው ምንም ነገር የለም لكن እዚህ ጋር ልብ ልንለው የሚገባ ነገር አሁን ያቀረብነው ኢዕራብ بحسب الاصل ምን ማለት ነው بحسب الاصل ማለት المفعول የሚለው ትርጉሙ ተፈልጎ ተሰሪ ማለት አሊቱ بمعنى الذي اسم موصول هنا
الذي فعل ማለት به ያለው ضمير አለ ወይም الذي ላይ አለ ያለችዋ የالذي ትርጉም ስላላት እሷ ላይ ነው የተመለሰው በተባለበት ይቀራል بحسب الاصل አሁን ያለበትን ካየን ስም ነው ምን እንደማለት ነው وهي المفعول به ባንድ ላይ خبر منصوب وعلامة نصبه خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال المحلي بحركة الحكاية من المزكى. ስለዚህ እዚህ ቦታ ላይ ያለውን ትርጉምና ትርጉሙ በኻሪጅ ላይ የታሰበውን መለየት ጥሩ ነው። እዚህ ቦታ ላይ ግን ኢራቡ አባርፋችሁ አይአረቡ መጀመሪያ ባረፉት ነው የሚያረው ችግር የለም። طيب والمصدر مصدر ማለት مفعول مطلق ነው ታስበው بشرط كونه مفعولا مطلقا ማንኛውም مصدر አይደለም ለማለት definition ላይ ወደፊት ምን ያለው ኢንሻአላህ المصدر معطوف تبعه رفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره በነገራችን ላይ መፋዒሎችን ያዟቸው አምስት መፋዒሎች አሉ አምስት መፋዒል የሚባሉ ከነዚህ ከ15 ውስጥ አምስቱ መፋዒል ነው አንደኛ መፍዑል ቢሂ ሁለተኛ መፍዑል ሙጥለቅ المصدر ያለው ማለት ሶስተኛ መፍዑል ፊህ ማለት ظرف زمان ظرف مكان እንመጣለን ሶስተኛ ማነው አራተኛ መፍዑል ማዕሩፍ አምስተኛ መፍዑል ያዝ እነዚህ መፋዒል الخمسه ማለት ይታወቃቸው طيب እና ማስተር መፍዑል ሙጥለቅ ነው የሚባለው ለማለት ነው المصدر معطوف تبعه رفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره وظرف الزمان الواعطف والنيابة الظرف معطوف تبعه رفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره الظرف مضاف الزمان مضاف إليه مضاف إليه مجرور مضاف علامة جره كسرة ظاهرة في آخره وظرف المكان الواعطفة مبنية على الظرف معطوف تبعه رفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره الظرف مضاف المكان مضاف إليه مضاف إليه مجرور مضاف علامة جره كسرة ظاهرة في آخره والحال الواعطفة مبنية على الحال معطوف تبعه رفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره والتمييز الواعطفة مبنية على التمييز معطوف تبعه رفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره والمستثنى الواعطفة مبنية على المستثنى معطوف تبعه والمعطوف تبعه رفع علامة رفعه ضمة مقدرة على الألف أو على الآخر منع من ظهورها التعذر معطوف ولمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه الرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها التعذر في بالغ والتمييز والحال يعني يقالات የመጨረሻው ፊደል صحيح ስለሆነ ضمው ግልጽ ይሆናል والمستثنى ስንል ያለው ግን የመጨረሻይቱ ፊደል አሊፍ ነች الالف لا تتحمل الحركه አሊፍ ደግሞ حركه የመሸከም ብቃት የላትም لانها حوائيه لا اعتماد لها في المخرج اعتماد لله سبحانه والحركه تحتاج الى ما تعتمد اليه طيب واسمها الواطفه مبنيه على اسم معطوف تبعه الرفع على مصدر ضمن ظاهرة في آخر اسم مضاف لا في محل جر مضاف إليه السكون أنت أو لا مضاف مصدر مضاف على مصدر كسرة مقدرة من آخر من عمل الأسرار مع سكون الحكاية أولا هذا إن أردت الحكاية وإن لم ترد الحكاية أظهرته وضعفته والتضعف هنا واجب بأن تزيد الألف على الألف فيتعذر النطق فتقلب الثانية همزة فتقول لا إن مضاف إليه مضاف إليه مضاف على متجر كسر الظاهرة في آخره أو لا مضاف إليه مضاف إليه مضاف على متجر فتحة الظاهرة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصب والمانع له مصرف في علتان فرعيتان من علل التسمية والعلمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة. طيب لا زي كذا قال إعراب المؤلف يقول لك أستاذ. طيب والمنادى الواطفة مبنية على المنادى معطوف تبعه الرفع على مترفيه ضمة مقدرة على الآخر من عمل ايش؟ التعاطف. المستثنى እንዳልነው እስኪ ስትራደን የሆነ ነገር ላንሳ ወደ ተቅድር የሚያስከሩ ነገሮች ስንት ነበሩ ባቡል ኢራብ ስለቀራ ነው ተሰውሳላችሁ ባቡል ኢራብ ላይ لفظا او تقديرا إعراب تغيير أواخر الكلمة لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا أو تقديرا የሚያስከሩ ነገሮች ወይም ኢራብን ወደ ተቅድር የሚያስከሩ ነገሮች ስንት ናቸው ብዙ ናቸው ግን ያነሳዋቸው ስንት ናቸው ተሰውሳላችሁ عندنا التعذر ايوه والمنادى المستثنى من له تعذر يبقى قالات ላይ ያለችው ፊደል የመጨረሻዋ አሊፊቱ ፈታ ሙሳ ኢሳ አሊፊቱ የሐረካ መሸከም ቃላት فلأجل هذا ለዚህ ሲባል ምን ትባላለች تعذر ከለከለው ይባላል ሁለተኛው ምን ነው ፊቃ የቃላቱ መጨረሻ ዋው ይድሩ ፊላይ ወጭው وين ذكرت المترشة يا جاء القاضي
የቃላቱ መጨረሻ ያ طيب ሶስተኛ ሙናሰባ ጉላሚ አቢ ኡሚ አኺ ምንላቸው واضح እነዚህ አሁን ናቸው የቃላቱ መጨረሻ ያ ስለሆነ ሙናሰባ ተደረገ ነው የሚባለው ማለት ነው ስለዚህ ሙናዳ ያለው የራቡ ስናረብ ሙቀደር ነው የምናደርገው ተቅዲር ያደረግንበት ምክንያት መጨረሻው አሊፍ ስለሆነ ማለት ነው ኢንሻአላህ ካፍታ በኋላ እንገናኝ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا في الإعراب لا ينبرنا المنادى ميلونية ينبرنا نقول والمفعول من أجله الواطفة مبنية على الفتح المفعول معطوف تبعه برفع على مطلق ضمن الظاهرة في الآخر من أجله من حرف جر مبنية على السكون أجله مجرور بمن وعلامة جره كسر الظاهرة في الآخر أجل الله والهاء ضمير للمفرد المذكر الغائب في محل جر مضاف إليه على الكسر الجار والمجرور في محل الرفع نائب الفاعل المفعول لأنه نائب الفاعل منه لك به يعلم نائب الفاعل إن جاد الرجل ومالته تجوبا من مالت مسألة بحسب الأصل ومجمعنا يعرف مفعول صيغة اسم المفعول بعد فعل يفعل فهو فاعل وذاك مفعول ስለዚህ مفعول ማለት ምንድነው اسم المفعول ይባላል ኦብጀክትን የሚያሳይ ተሳቢን የሚያሳይ ቃል ለማለት እኮ ተባባል ጀሚል ይሄ مفعول የሚለው ከስራ አንፃር ስንመለከተው ከፊዕል ነው مبني للمفعول يكون فيه مغير الصيغه يكون فيه مغير صيغه فعل طلب هنا نائب الفاعل يفعل نائب الفاعل رفع يعني ضرب زيد هو مرفوع طيب فعل الفعل سرعه تسرع لما اذا ይሄ اسم المفعول የሚባለው مبني للمفعول እንደሆነው ፊዕል አሰራር ነው የሚሰራው ባይሆን ትርጉሙ ታስቦ ሲመጣ ነው እና በዚህ መሰረት ስንሄድ مفعول የሚለው እንደ ፊዕል مبني للمفعول መሆን ስላለበት نائب الفاعل ስለሚያስፈልገው من أجله የሚለው نائب الفاعل እናደርግለታል ጀራ መዝሙር ደግሞ نائب الفاعل መሆን ብቃት አለው ኢንሻአላህ في مكانه يتكسر وقابل من ظرف أو من مصدر أو حرف جر بنيابة حال لا سلازي من أجله من بالعرب الجار والمجرور في محل الرفع نائب الفاعل مبدوء به يرون بلا في محل الرفع نائب الفاعل مفعول به يرون جار مجرور بلا في محل الرفع نائب الفاعل واضح المقصود طيب والمفعول معه هم المساسة الواو عاطفة مبنية على المفعول مع ضف تبع بالرفع على مصرفه ضمة ظاهرة في آخره مع منصوب على الظرفية وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره مع مضاف والهاء ضمير المفرد المذكر الغائب في محل جر مضاف إليه الضم الظرف متعلق بالمفعول أو الظرف في محل الرفع نائب فاعل لك من أجله به مفعول بها إن هذا الرجل كله زي ما جاء ይሄን የምንለው ግን بحسب الأصل ነው ተቢውላል بحسب المعنى الأصلي ስም ከመሆናቸው በፊት ያለውን ትርጉም በማየት ነው نائب الفاعل አለበለዛ المفعول من أجله ባንድ ላይ معطوف ስም ነው المفعول من أجله معطوف تبعه بالرفع على مطرف ضمة مقدرة من الآخر من عمد الحساب المحلي بحركة الله والمفعول معه باند أي اللي معه منهم كسيان يشمرت سلازم نجمع المفعول معه معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه ايش؟ بالرفع وعلى مطرفه ضمة مقدرة من الآخر من عمد الحساب المحلي بحركة الكاء تجيبوا إعرابهم كل كتاب لا يعرفوا بالتمييز
ተብሎ ያረበት መታረብ ያለበት ግን ይሄ ነው ምክንያቱም الكتاب ላይ ያለው ኢዕራብ بحسب الاصل ያለ ኢዕራብ እንጂ بحسب التركيب الان የምታረብ አይደለም ነው مفعول من اجله በተመለከተ ሌላም ስም አለ مفعول من اجله مفعول لاجله مفعول له ተብሎ ይጠራል ሶስት ስም አለው ችግር የለውም አሁን ወራሽ ላይ ፊት ምን ይሆን ኢንሻአላህ تعالى طيب قال وخبر كان واخواتها الواعطفه مبنيه على الفتح خبر معطوف تبع عرف على متن في ضمن الظاهره في اخر خبر مضاف كان في محل الجر مضاف الى الفتح عن وكان مضاف مجرور مضاف على مجره الفتحه الظاهره يا وخبر كان مضاف الى مضاف في محل جر مضاف الى او مضاف الى مجرور مضاف على مجره كسره مقدره من الاخر من احد الناس مع بحركه الكاف هنا هذا إشارة الحكاية وجدت الحكاية أضحت وأنت فتكون كانين مضاف المجرور مضاف على متجر كسر ظاهرة في أحد وكان مضاف المجرور مضاف على متجر الفتحة وظاهرة يعكس الكسر لأنه اسم لا ينصرف المعنى والعقل الصرفية اللتان فرعيتان من علل تسع وهما العالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة بتام تلقى حقيقة طيب وأخواتها الواعطفة مبنية على الفتح أخواتي معطوف تبعه الجر وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره أخواتي الله ها الهاء ويبان بنجرات ها الهاء هو عند الكتاب يصف على الإعراب غلط هذا هو المساق لأن ثنائي الوضع يسمى بمسمى هنا باسمه من العرف علّ ودخول الألف واللام لا يتنوع فاستوصفه إن شاء الله تعالى طيب سلز ها نعم ضمير المفردة المؤنثة الغائبة في محل الجر مضاف إليه على السكون أخواتي معطوف ويانا معطوف سنة وما جاي يمتعطفوا وخبر كان لا يمتعطفوا كان لا من باب مضاف إليه من الجمالة وخبر أخواتها تمام أخواتي جمع المؤنث السالم جمع المؤنث السالم دغمو علامة النصب مدن فتحة علامة الجر كسرة علامة النصب كسرة علامة الجر كسرة علامة الرفع ضمة علامة النصب علامة الجر عندين هذا كتقدم كله تمام سلازي أخواتي معطوف مضاف إلينا مجرورنا وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره إباحة طيب واسم إن وأخواتها واسم الواو عاطفة مبنية على الفتح اسم معطوف والمعطوف يكون معطوف عليه تبعه الرفع على مضاف في ضمن الظاهرة في آخر اسم مضاف إن في محل جر مضاف إليه مبني على الفتح أو إن مضاف مجرور مضاف على متجره فتحة على متجره كسرة مقدرة على الآخر من عمل الإسرار محل بحركة الحكاية هذا إن أردت الحكاية ولم تكن الحكاية أظهرت وأنت فتقول إن وخبر إن بمخرج يقدمون وخبر كان بمخرج لا إشكال وخبر إن وخبر كان بمخرج إن مضاف لمجرور مضاف على متجر كسرة ظاهرة في آخره صوص بناء حكاية إظهار وخبر إن مضاف لمجرور مضاف على متجره الفتحات الظاهرات نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف والمانع له من الصرف علتان فرعيتان من علل التسعين وهما العالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة واضح؟ عرفت إعراب مالته كان مرض إن مرض كارات وسط النباغون بتملكته للبكاراتشوت يسوسط عند عينت وخبر إن بناء عند خبر إن حكاية إن ما لا ينصرف سوسط وخبر إن بيجان يتلوث وخبر إن يتلوث إن من يعني مجرور ولا مجرور كسر ذلك أردت إعراب لو سن كأن باب أنصار يتغير الباب بهونه إني يعرف جامع يكان من نزل خبر كان بناء خبر كان حكاية وخبر كان ما لا ينصرف وخبر كان إنه كأصل يوت تقبل سلسلة على ثلاثة طيب
وأخواتها الواو عاطفة مبنية على الفتح أخواتي معطوف ولم يعطف يكون في عليه تبع همزة وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره كنتم باركوا شعرهم جمع المؤنث السالم أخواتها جمع المؤنث السالم علامة الجر كسرانه والسنة ومطعن علامة النصب من الزوال كسرانه منه ይሄ ብዙ ጊዜ እኮ ናሁ የገባውና ያልገባው መፈተኛ ይባላል ጀማል ሙአነስ ሳሊ علامه النصب ወደ ፈትሐ ወስዶ ካነበበው ያልገባው ለምሳሌ رأيت المسلمات ነው ወይስ رأيت المسلمات ይባላል رأيت المسلمات ካለ ተሳስቷል ምክንያቱም علامه النصب ምንድነው የሚሆነው ከስራ ነው የሚሆነው كما قال ربنا جل جلاله إن المسلمين والمسلمات إن المسلمين جمع المذكر السالم سلوانا منصوب علامة نصبه الياء والمسلمات مؤنث السالم سلوانا وعلامة نصبه كسرة ظاهرة في آخره والمؤمنين والمؤمنات هكذا تقول سلازي أخواتي جمع المؤنث السالم علامة الجر كسرة علامة النصب عند الزوج كسرة علامة الرفع جنب المفعول بس مسألة أخواتي معطوف يعني ولم يعطف يكون في آية الأول علامة السر كسرة ظاهرة في آخر أخواتي الله ها كلمة درواته الحاء والباء الحاء والباء لماذا؟ لأن ثنائي وضعي يسمى بمسماه لا باسمه معنى ها ضمير المفردة المؤنثة الغائبة في محل جر مضاف إليه مبنية على السكون الباء طيب والتابع الواو عاطفة مبنية على الفتح التابع معطوف تبعه ورفع علامة ضمة ظاهرة في آخره للمنصوب اللام حرف جر مبنية على الكسر المنصوب المنصوب مجرور لله وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره زي قال سيدي بقول للمنصوب سيدي منصوب يعني كان على مين لمنصوبين نوم يبارا ويس للمنصوب بدون مكان للمنصوب كانت شو على لو على لو كان كده مو همزة يتدرج تقول تنبش للمنصوب يعني كان على لو بيهونو لمنصوبين نوم يبارا ሁለተኛ ደረጃ ሁለት ላሞች ይጻፉ ነበር ሊል አያችሁ ሁለት ላም ይጻፉ ግን ከዚህ ከሁለቶቹ ላሞች መካከል ላይ አሊፍ ነበረች አልመንሱብ እቺ አረጁ ስም የነበረችው አል እሷ ሁለት ላማና አሊፍ ናት አሊፏ አትጻፍም እዚህ ቦታ እንተነው አሊፏ አትጻፍም ይራፍ ስም ነው አሊፏ ላ ተክተብ لماذا لا تكتب لا بتهون اساس ቦታ لا አሊፏ ብትጻፍ እንደዚህ ነው ላ ሊመንሱብ ያ ማለት ደግሞ ለመንሱብ ሳይሆን እንደማለት ለመንሱብ ሳይሆን እንደማለት ነው ተግባባ ስለዚህ እዚህ ቦታ ላይ ለመንሱብ አላለበት ነው አላለችበት ግን ይቺ አሊፊቱ አትጻፍም ለምን ከተጻፈች ላ ሊመስል ይችላል አዎንታዊ የነበረው ወደ አሉታዊ ሊቀየር ይችላል ለናፊያ ልትመስል ትችላለች እኮ ነው ተግባባ ከዚህ አንፃር አሊፊቱ ያልተጻፈች ምክንያት እዚህ እንጂ አሊፍ ነበር እሺ ማለት طيب المنصوب مجرور بالله وعلامه جره كسره ظاهره في اخر المنصوب الجار والمجرور متعلق ايش بالتابع التابع على لا يترتب وهو الواو استئنافيه مبنيه على الفتح هو ضمير منفصل للمفرد المذكر الغائب في محل رفع مبتدا يالف أربعة خبر مرفوع على مطلقه ضمة ظاهرة في آخره أربعة مضاف أشياء مضاف مضاف المجرور مضاف وعلامة جره الفتحة الظاهرة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف المعنى له من الصرف علة واحدة وتقوم مقام العلة وهي ألف التأنيث ممدودة بتدقق عن الفاء والجملة المبتدأ خالصة لا محل عن الإعراب النعت بدل والبدل مبدل متبع برفع على مطلقه ضمة ظاهرة في آخره والعطف والعواطف على عطف ما تسمع بالرفع على مطرفه ضمة ظاهرة في آخره بدل المعنى والتوكيد والعواطف مبنية على الفتح التوكيد ما تسمع بالرفع على مطرفه ضمة ظاهرة في آخره والبدل العواطف مبنية البدل ما تسمع بالرفع على مطرفه ضمة ظاهرة في آخره يلعب وزنكم شمدد أيات عليه شمدد يلعب من لوت يفرق سو ونتلم الناقل مساعد يسكفلها زنقوا يدين ميرم سلازي يلعبون مش شمدد على البيت إن شاء الله تعالى
تشمت الله شوية تصفى وإلى لقاء آخر فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسر عليه أن يحفظ ما قد نثرا.